عائلة المغرب الكبير، السلام عليكم. مازال الدبلوماسية المغربية كدير انتصارات اللي كيقول بأن المغرب اليوم أنه عاجز، أنه خسر كل شيء. كنقولوا له بأنك وقيلا أعمى وما كتشوفش، أو أنك كتسمع فقط غير الإعلام الجزائري، وهذه فرصة باش نوروا لك عينيك وتشوف مزيان اش واقع. الروس، كل شيء كيعرف باللي روسيا هي الحليفة والمدعم الأكبر للشيوعية، خصوصا الشيوعية اللي كانت في الحرب الباردة ما بين أمريكا وبين الاتحاد السوفيتي. روسيا كنهضروا على وريثة الاتحاد السوفيتي، داعمة للجزائر، ممولة بالسلاح والعتاد للجزائر، لأن نقدروا نقولوا أن إلا ما قلناش كل شيء، ولكن الغالبية العظمى من سلاح الجزائر هو روسي. أيضا السياسات الخارجية الجزائرية، أحسن العلاقات اللي عندها مع روسيا. اليوم انقلاب من داخل الروس أنفسهم على الجزائر. كيف ما قلنا سابقا بأن كاين حزب فرنسي اللي هو الحزب الحاكم الفرنسي اللي فتح يعني مكتب ليه في الصحراء المغربية، دار واحد الخط جوي مباشر ما بين فرنسا وما بين الصحراء المغربية وما بين الداخلة. اليوم أيضا من داخل الروس كاين واحد الشيوعيين الروس اللي تقلبوا على الجزائر. أجي نشوفوا شنو كيقولوا. إذن بسم الله وعلى بركة الله، وما تنسوش تصلوا على رسول الله صلى الله عليه وسلم. الشيوعيون في روسيا والمغرب يتفقان على الحكم الذاتي للصحراء في ظل السيادة الوطنية المغربية. إذن فمن كنهضروا على الحزب الشيوعي الروسي، هو وريث أو سليل الحزب الشيوعي ديال الاتحاد السوفيتي، وهو ثاني حزب أو ثاني أكبر حزب في روسيا بعد حزب روسيا الموحدة. إذن فهو حزب كبير شيوعي، ورغم ذلك فهو اتفق على أن الحكم الذاتي للصحراء المغربية هو أحسن حل وأنسب حل، بعكس ما كتروج له الحليفة ديال روسيا اللي هي الجزائر بأن حق تقرير المصير كما كيسموها هما. غادي نشوفوا علاش بالضبط روسيا غادي تنقلب، وبالفعل عطات إشارات كبيرة بأنها كتعترف بصحراء أو بمغربية الصحراء. إذا نكملوا مع التفاصيل. إذا أختفي قليلا باش يبان لنا شنو مكتوب. أكد الأمين العام للحزب الشيوعي الروسي غينادي زيوغانوف أنه لا مستقبل لقضية الصحراء إلا في إطار الحكم الذاتي في ظل السيادة الوطنية المغربية. ثم كيكمل وكيقول: وأضاف زيوغانوف خلال لقائه اليوم الثلاثاء بموسكو بالأمين العام لحزب التقدم والاشتراكية نبيل بن عبد الله أن المغرب يحق له أن يدافع على حوزته الترابية، وأنه يتفهم المواقف المعبر عنها من قبل حزب التقدم والاشتراكية ومن قبل الشعب المغربي في موضوع الصحراء، موضحا أن العلاقات التي تربط البلدين والحزبين قوية ويجب تعزيزها وتقويتها في المستقبل. إذن هنا كاين واحد الاتجاه او واحد التصريح مباشر، واحد رساله مباشره بان الروس كيشوفوا بان علاقتهم مع المغرب لازم تتوطد. شنو اللي كيخلينا نقولوا هادشي؟ اولا الحزب الشيوعي اللي هضرنا عليه دابا واللي اكد على ان حق الصحراء المغربيه في الحكم الذاتي هو احسن حل، أو لا هو الحل الوحيد، لأنه كيقول لا مستقبل للصحراء المغربية إلا بالحكم الذاتي. ثانيا أنه لما تم توقيع ديال اتفاق الصيد البحري ما بين الروس وما بين المغرب، كان من ضمنه واللي أكد عليه المغرب يكون حتى المياه ديال الأقاليم الصحراوية الجنوبية، وبالتالي هذا اعتراف ضمني من الروس، لأنه ما يمكنش أنك تسني أو توقع واحد اتفاق مع دولة على واحد المنطقة وانت ما كتامنش بانها راه ديالها، او انك عندك الشك في انها منازعه عليه. مادام سنيتي عليها فانت كتعترف ضمنيا بان هاد الدوله عندها السياده على هاد المنطقه، والا كنتي ما غاديش تسني معها عليها، او لا تمشي تسني على شكون هي الدوله اللي عندها السياده على هاد المنطقه. اذا هذه كانت المرحله الثانيه او الاشاره الثانيه. الاشاره الثالثه مهمه بزاف، ان كانت في الوقت اللي كانت الصين
كتحدث مع في محادثات مع المغرب باش تفتح واحد الغرفة صناعية في الصحراء المغربية. كان وفد من الروس مشى للصين باش يهضر معهم او باش يفتحوا واحد المحادثات باش تكون اتفاقيات روسيه صينيه على استثمارات في الصحراء المغربيه، وان روسيا حتى هي تفتح واحد الغرفه صناعيه. التحرك ديال الحزب الشيوعي الروسي اليوم ما جاش غير هكاك، وعنده وقت اللي هو مضبوط وجا تبعا لواحد التحرك صيني او داروه الصين. نمشيو نشوفوا شنو التحرك الصيني اللي خلى الحزب الشيوعي ديال روسيا انه يهضر بهذه السرعه. فعندنا هذا الخبر اللي هنايا مثلا كنشوفوا هذه الصوره، زياره ديال الوفد الصيني، هذه من الارشيف ولكن هذه معبره على ان زياره من الوفد الصيني الى طنجه او منطقه تسمى طنجة تك. غادي نمشيو نشوفوا تفاصيل الخبر. هنايا كيقول أجرى وفد يمثل المجموعة الصينية CCCC يوم الخميس بطنجة مباحثات مع مكتب جهة طنجة تطوان الحسيمة تناولت تقدم إنجاز مشروع مدينة محمد السادس طنجة تك. إذن قبل ما نمشيو لهذا الخبر خليونا نوقفوا شويه عند هذه النقطه هذه. قلنا بان الروس تحركوا مباشره بعد تحرك الصينيين. تحرك الصينيين لطنجة تك هو جاء باش يشوف تقدم ديال الاشغال. طنجة تك اللي غتكون واحد المدينه صناعيه صينيه على مستوى عالي. الاضافه الكبيره هو انه فيها غيتصنع اللقاح المغربي، وكذلك اللي هو في الاتفاق مع شركات صينيه، وبالتالي ان هذا الوفد الصيني جا باش يشوف فين وصلت الامور، واش هاد الدوله عندها مصداقيه ولا باقي بحال بعض الدول اللي كتعطي مشاريع وكتصنع لها وكدوز سنين وكتبقى هي لنا في الجاره خير دليل. بالعكس الصينيين من جاو جلسوا مع الناس ديال الجهه والناس ديال العمالات واكدوا لهم بان تمت الموافقه والمصادقه على كل ما جاء في الاتفاق، وبانه راه الامور يعني غاديه حسب المخطط اللي كاين. ايضا التوجيهات الملكيه خصوصا بعد الاتفاق على تصنيع اللقاح غادي ياكد على ان هذه الحركه الصينيه الاستثمار الصيني في المغرب ماشي فقط غير في طنجة تك، ولكن ايضا حتى الصين بدات فعليا وعمليا في انشاء هذه الغرفه الصناعيه اللي غادي تكون في الصحراء المغربيه. اذا الروس ما يمكنش يخليو امريكا دخلات كدير مناورات مع المغرب، كدير اتفاقيات مع المغرب، كدير مجموعه ديال الاتفاقيات الاستثماريه. كنشوفوا فرنسا بانها كتحاول تحل الابواب ديال الصداقه وباش تفتح ابواب الاستثمار حتى هي في الصحراء المغربيه. الصين تحركات انها كتستثمر في المغرب سواء في الشمال او لا في الجنوب. هادشي كله اكيد غيخلي ان روسيا تحرك في هذه المنطقه، لان شنو كتربح من الجزائر غير انه كاين بيع ديال السلاح، وحتى السلاح اللي كاين هو سلاح خرده، وان حتى تسليم الحديث عن تسليم الاس 500. انا سمعت خبر وبحثت عليه فمثير للضحك ان الجزائر تسلم اس 500 وحتى الجيش الروسي نفسه باقي ما تسلمهاش، مازال هي في الاختبارات، مازال ما كملش الصفقات ديالو في الاس 400 وغيجي يبيع هو الاس 500 ولا غيعطيها للجزائر. فهذا ضرب من الخيال. اكيد ان الروس غادي يستفدوا حوايج كثيره من المغرب، خصوصا كيف ما قلنا انه عنده المعبر على في البحر المحيط الاطلسي، عنده المعبر نحو الجنوب نحو الاتحاد الافريقي. يعني كاين مجموعه ديال الاشياء اللي هي كبيره. ونسيت ما قلت لكمش ان هضرت على غير على الصين وهضرت على فرنسا وهضرت على امريكا، ونسيت بريطانيا اللي كدير واحد المجموعه ديال المشاريع خصوصا في الطاقه المتجدده، ايضا حتى ان اقتصاديا وغادي تستثمر ايضا في المجال الصناعي والفلاحي في المغرب. فكاين دول عظمى اليوم كتشوف بان المغرب هو قاطبه او هو نقطه جذب استثمارات قويه، خصوصا الامتيازات اللي كيعطيها المغرب للمستثمرين، الامن والامان والمؤشر ديالو في المغرب اللي هو مرتفع، وكذلك هو الاستقرار السياسي اللي كيلعب دور كبير باش تجيب الدوله للمستثمرين باش يستثمروا في البلاد.
قبل ما نختم غنمشيو لخبر اخر مفرح كيأكد ايضا على ان المغرب غادي في خطى كبيره باش ينهي نهائيا موضوع الصحراء المغربيه. فتركمانستان تؤكد مجددا دعمها للمقترح المغربي للحكم الذاتي، دوله اخرى تنضم الى قافلة الدول، خصوصا بعد الاعتراف أو تأكيد الاعتراف الأمريكي من طرف بايدن، اللي غيخلي مجموعة من الدول اليوم ما يبقاش عندها الحرج باش أنها حتى هي تعترف بالصحراء المغربية، أو على الأقل أنها تكون كتشوف كيف الطرح المغربي هو أحسن حل اللي هو الحكم الذاتي. متابعينا الكرام، وصلنا لنهاية هذه الحلقة. المغرب كبير وغيبقى ديما كبير. دمتم في رعاية الله. ما تبخلوش علينا بالضغط على زر الإعجاب والاشتراك في القناة وحتى في صفحة الفيسبوك. والسلام.